ونعطيك معلومة باللي الايام القليلة القادمة راح تجي رسالة من الفيفا باش تعاود ترجع الامور الى نصابها. كيف راه؟ وزارة الشباب والرياضة راهي تلعب بواسمو ب l'avenir تاع المنتخب الوطني. هكذا رشيد، هذه معلومة مؤكدة. لان الفيفا، زيارة الفيفا في نوفمبر 2000، الفيفا ما جاتش، ما صرفتش اموال باش تجي هنا ودير اجتماعات مع وزارة الشباب والرياضة ومع الجمعية العامة ومع la FAF وتعطيك باش تعاود دير la mise en conformité باش تروح وانت ما دير والو. حنا بقينا pratiquement presque la seule fédération en Afrique وين on s'est pas encore conformé aux nouveaux amendements de la FIFA. حتى نقول لك المشكل وين راهو، ان لما الفاف، الاتحاد الجزائري لكرة القدم، يولي مسير من طرف الفيفا، هنا وشنو؟ هنا فقدت السيادة الوطنيه. هنا راهو تدخل، هنا كي اللي جابوا لك الجيش استيطان، هذه كما داروا في العراق. انا ما نعرفش مليح politique، يجيبوا لك الجيش يسير لك في بلادك، شغل فاف انت هيئة ويسيروها لك من الفيفا. هذا ماشي تدخل واضح في سيادة البلد؟ Monsieur le secrétaire général، مكتوبة بالرومية الله غالب، nous nous référons à nos derniers courriers en date du 15 juin et du 16 octobre 2020 par lesquels nous vous requérons de donner suite au processus de révision du cadre statutaire et réglementaire de la Fédération algérienne de football dans le but d'assurer une harmonisation avec les principes et exigences de la Fédération internationale de football, comme expliqué lors de la mission FIFA déployée à Alger en novembre 2019. لهنا راهم يذكروا واش عملوا، واش لازم رايحين يديروا. Bien que la pandémie du Covid-19 et les mesures sanitaires nationales prises dans ce contexte aient pu retarder la finalisation de ce processus, nous sommes au regret de constater que les nouveaux statuts ainsi que le nouveau code électoral de la Fédération algérienne de football n'ont à ce jour pas été adoptés par l'Assemblée générale de la Fédération algérienne de football. Ces comportements, ceci compromettant fortement l'organisation des élections de la Fédération algérienne de football prévues en principe pour le premier semestre 2021. Nous vous rappelons cependant que la Fédération algérienne de football ne saurait organiser ces élections sans avoir au préalable, donc il y a des conditions, adopté ces nouveaux textes et convoqué l'Assemblée générale élective sur les fondements des dits textes révisés. راهم يقولوا باش نلخصوا، ما نقدروا نديروا ما فيش، لا نقبل انتخابات. لا نقبل انتخابات. بدون تكييف قوانين voilà اساسية للاتحاد. الانتخابات يعني قوانين جديدة. وجازمه الفيفا. حبس. Nous mettons un point d'honneur à la réalisation des étapes précitées dans le respect des articles, bon, faut les articles, et des statuts de la Fédération internationale de football, selon lesquels les associations membres de la FIFA sont statutairement tenus de gérer leurs affaires de manière indépendante et sans influence de tierces. D'accord. Tout manquement à ces obligations peut entraîner des sanctions prévues dans les statuts de la FIFA pouvant aller jusqu'à la suspension de la fédération concernée. Et ce, même si l'influence d'un tiers n'est pas imputable à l'association membre. Compte tenu, اللي قلناه, dans l'hypothèse où les nouveaux textes révisés en collaboration avec la FIFA ne seraient pas adoptés avant les prochaines élections de la Fédération algérienne de football cette année, nous serions contraints de présenter la situation de la Fédération algérienne de football aux organes compétents de la FIFA pour une prise de décision. ما نقدرش نقول لك واش راح دير الاتحاديه، ولكن اذا اقتضى الامر وما يعني ما كانش هناك رد، يعني الاتحادية تكون مجبرة انها تمشي الى الجمعية العامة الانتخابية بالقوانين الحالية. ولكن هنا اذا قامت بهذا الامر، واش نقول لك، لان نقدروا نستناو رد فعل من طرف الفيفا. انت تعرف ما هو رد فعل الفيفا، لان الفيفا ما تقبلكش انك تقوم بالانتخابات بالقوانين القديمه. وهنا هناك يعني نقدروا ننتظروا رد من طرف الفيفا، ممكن انه نمشي بالك للجنة مؤقتة ولا لامر يشبه ذلك. المسؤولية يكون عقوبات وخيمه، يكون عقوبات وخيمه، يكون عقوبات وخيمه، والشعب والمغرب يخرج لبرا. طبعا هناك تهديد واضح وصريح، ورسالة نظن موجودة على مستوى وزارة الشباب والرياضة وعلى مستوى جهات اخرى، ونظن يعني الموضوع اصبح جدي، وهذا يتطلب نظن تحكيم من طرف الجهات الوصيه. العقوبات شنو هي؟ العقوبات هي دير لك comité de normalisation، c'est-à-dire لجنة تسيير، لجنة التسيير كما قلت انت تقدر تكون من طرف جزائريين. أبدأ معك من الرسالة الثانية، قيل بأنها للفيفا، ما فحواها؟ ضعنا في الصورة، هل فعلا هناك تهديد من الفيفا للاتحاد الجزائري لكرة القدم إن لم يعدل القوانين؟ طبعا هناك تهديد واضح وصريح، ورسالة نظن موجودة على مستوى وزارة الشباب والرياضة. ما كانش عنده هذا البيان طبعا بالنهار. هذه هي مراسلة الفيفا والتي تقول طبعا بأنه قمنا بإرسال برقية من أجل تذكيركم حتى يتم تعديل منحنا بوثيقة المتعلقة بمراجعة les statuts، يعني المتعلقة بالفاف اللي تكون مطابقة مع قوانين الفيفا. قال لك أنه التقوا طبعا مثل ما قال لك في 20 و 22 نوفمبر 2019 هنا في الجزائر وزير الرياضة اللي كان برناوي، حتى يتم فهم كل الأطر المتعلقة بالمراجعة اللي يتم بصفة نهائية. ولكن الأهم هو لذلك في هذه المراسلة تاع الفيفا نحيطكم علما أو نذكركم بأن للفاف لا يمكنها أن تنظم أي انتخابات إلا إذا توفرت شروط جديدة أو تعديلات جديدة وجب اتباعها إلى غاية 2020. تحدثوا طبعا على الكورونا وما تأخر، ولكن أهم شيء هو أنه وجب تذكيركم بأهمية تعديل القوانين لتسمح بتوفير الديمقراطية. ندعو الفاف من أجل إبلاغنا في أقرب وقت ممكن بالتاريخ المحدد للقوانين، ولكن أهم شيء أيضا في حال عدم تكييف القوانين الفاف مع الفيفا سيحال ملف الاتحاد الجزائري لكرة القدم على اللجان المختصة للفيفا. هنا تهديد صريح بالمعاقبة إذا لم يتم تعديل القوانين. طبعا رشيد رجراج أعطيتك وريت لك طبعا في كواليس هذه المراسلة. La FIFA في ال rappel تاعها تاع أكتوبر ما عندكمش حق تروحوا للانتخابيه الا وتغيروا les statuts. صحيح. Faute de quoi. صحيح. Faute de quoi la FIFA dépose le dossier تاعنا في la commission discipline l'éthique de discipline directement. ننتظروا عقوبات واحد ما على بالو فيه. علاه نروح انا ندخل في حيط. نعطيك liste صغيرة، عطيني les prix. مثلا match décisif تاع حبطه شحال يستقام هكذاك؟ والله نقول لك حاجة، des matchs décisifs بالك تباعوا ب 700 مليون. 700 مليون. 700 مليون. 700 مليون. match كلامك كبير. Match décisif تاع طلعه فيهم حتى plus d'un milliard. مليار. ايه هذا division هبط اللوط inter-régions. هذه لتحت. والله لتحت inter-régions nationale deux c'est des matchs d'un milliard. احسب calcul، جبت calcul. راني نجبد، راني نزيد لك troisième شيخ. بينالتي مثلا، بينالتي ضربه جزاء à domicile تاع 50 مليون. 50 مليون. و à l'extérieur واحد 100. واحد 100. 100 مليون. Normal. الحاجة الاخرى الشيخ، ماتش باش تدي به ال championnat غالي هذا sûr. Bien sûr غالي. شحال يسقام في prix؟ هي تسقام والله درك ça dépend des clubs واش عندهم comme moyens. أن كاين حقائق اليوم جينا نتكلموا عليها، كاين امور راهي تقع في الاتحاد، لماذا كل هذا الاصرار على تغيير القوانين؟ لماذا كل هذا الاصرار؟ وعلاش ما تهضرش عليه؟ لماذا كل هذا الاصرار على تغيير القوانين؟ لماذا كل هذا الاصرار على تغيير القوانين؟ هاي الفكرة وين راهي؟ هاي الرجالة تعرف تهضر.